ماركة امبليوم. تابعوا الفيديو للاخير وشوفوا شغل ست البيت، الاصدار الحديث من brand امبليوم. استخدمت محضرة الطعام وثرمت بيها اللحم، والثرم مالها كان كلش سريع وبصورة صحيحة. ومثل ما نشوف هذا الخلاط راح نستخدمه، سويت بيه عصير موز وفراولة ويا ثلج، وكلش قوي الخلاط ونزل عندنا العصير سموثي. انا راح استخدم حلقات، قرص مال الحلقات يسوي لنا حلقات الخيار. مثل ما تشوفون محضرة كلش حلوة وسريعة وطلعت لنا بصورة صحيحة الحلقات مال الخيار. هنا أنا استخدمت قرص البرش، مثل ما تشوفون برش الجزر، كلش قوية هذه المحضرة بقوة 1000 واط وسريعة جدا وراح تفيدك بالمطبخ. شوفوا شكل الجزر يخبل. هنا أنا راح استخدم البتيتة وقرص مال الأصابع، ومثل ما نشوف كلش سريعة مجرد ما تنزلوها. هنا كملت عندنا البوتيتا. راح استخدم معصرة الحمضيات، شوفوا شغلها، تصفينا البثل للبرتقال للليمون للقريب، نزل عندنا العصير مصفى وطبيعي مثل ما تشوفون. هنا راح استخدم خفاقة اللبن، خليت اللبن وراح اخلطه وشوفوا شلون طلع عندنا اللبن مخفوق وصار جاهز للشرب. هنا أنا استخدمت خفاقة الكيك، خليت بيها هذا الكريم وخلطناه، وشوف الخلط مالتها كلش حلو وقوية وسريعة. هنا أنا راح استخدم آلة العجين، خليت عجين شوية ومي، طبعا العجين كمية قليلة مو هواية، وشغلها كلش حلو ومفيدة راح تفيد بالمطبخ.